بس انت معك رخصه ها؟ انا معي رخصه، بس انا بتعرف اخذت الرخصة بعد قديش؟ 5 نظري 5 عملي. عقبال عند كناينك. الله يطمنك. بس لا لا، انتوا بالحلقات الاولى يمكن استصعبت السواقة وانت بتصوري، بعدين عادي صح؟ والله يا حبيب قلبي، بس عشان تكون بالصورة انت اول حلقة. شو اول حلقة؟ والله العظيم حبينا نستفتح فيك بهالوجه البشوش. ترى والله انا لسه عندي مستقبل، انتوا ليش تعملوا فيي هيك؟ لا يا زلمة، عدم ثقتك فيي بعطيني نوع من الخوف. لا لا لا، اترك ال steering. لا والله بطل اتفرج على الطريق. ثقة بالله عليك. بعدين انا مش زي بالاستوديو تطلع على اللي جنبك وهيك. لا لا عادي عادي، شوفيره هيك واحكي. لا لا لا، في سلاسة بالامور. وركبي الثالث. بس انا عندي سؤال، ليش ما رديت علي؟ انا ما رديت يا زلمة، انا عم بسمع من الناس وانت اليوم اكدت لي المعلومة، انت زلمة صاير شايف حالك. الله يسامحك بس. والله الكل بيحكي هيك، بس الله يسامحك. يعني قال كان عنده بال 2016 عيني عليه باردة 10000، هلا عندك فوق ال 800 على الانستغرام؟ 800 وشوي. طيب ممكن اسالك سؤال؟ ما حدا سامعنا، بالله عليك بتشتري followers؟ في بعرف واحد برايكي، قديش بدك؟ يعني على ال follower بدفع ربع. لا زمان هاد زمان. هلا بدك تدلني وين بدنا نروح انا وياك؟ على ماكدونالدز. ايوه، نروح على ماكدونالدز اللي بعبدلي مول. okay. اعطيني shortcut. بقولوا يا زلمة زي المنشار، طالع واكل نازل واكل. انا والله هيك بقولوا. حرام، واقسم بالله حرام. ما تحلفش. على ال post قديش بتاخذ؟ مادي صاير كثير. طب اسمع، محفظتك معك سيدي؟ طول اشوف. خلينا مش بقول لك المية تكذب الغطاس. لا اذا هيك راح يقتنعوا اني مش مادي الناس. احلف والله. فيش فلوس، فيش قروش. لا انا بدك اسوق اشوف المحفظة. لا انا بشوف المحفظة. مأمنة حياتك. يلا. بس مش تخبي شيء تحت. لا والله كله هاي 20. ايوه. 21. ايوه. 22. 23. لا بس انا في شفت عمله صعبة هون. لا اذا على الدولارات فخير ربنا كثير. دولار. اشوف بالله. دولار، وهي 5 ليرات تركي. 5 ليرات هذول باخذهم ذكرى من الاماكن اللي بروحها. ذكرى؟ والله. طب يزون جد هلا بكل امانه. ولسه بدي اجيب ربطتين خبز للدار، وعلبة بيبسي بروح، يعني لسه في مصاريف. في مصاريف عليك متراكمه. دفعوا لك كثير جماعة عمان TV، انا ما حسبوني لسه على رمضان. ما حسبوك؟ لا والله ما حسبوني. بس ما بفكر اشتكي. وحياة ربي تروح انا وياك، نروح على زوجي المحاسب، تيجي نلف انسى ماكدونالدز. انت طالبت مبلغ كبير سمعت، وبعدين ما ولا شو؟ انا مبلغ كبير؟ ولا انت على الحلقة يا اخي، مش انت على الحلقة بتاخذ 150، انت لو صور استنى. ايوه. انت كم حلقة صورت؟ 15. 15. طب 150 ب 15، صفر باليد 5. ايوه، حط 5 على الشجرة. قديش؟ لا حاجة mental كذا، حاجة mental. لا والله انت فعليا لا لا شوفي جد جد انا الله يسعدك. الله انا يخليك. هم الاول والاخير دائما بيكون رضا خصوصا الجمهور. لا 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 ال content. وانا والله المحتوى، يعني المحتوى. المحتوى اذا حلو. يعني انا هلا عم نتفق على المحتوى، انا طالب محتوى، هم بدهم طالبين محتوى ثاني، بدنا نوصل لمحتوى بالنص مشترك.